السلام عليكم يا اخوان الكرام. نردوا غير على هاد الهكاويين، هاد الكراغيله، هاد الصحافه، صحافة الشوارع اللي ما تيفهموش، مكلخين. تيقول لك لا، حيت دابا المنتخب النسوي اقل من 17 سنة غيلعب مع المنتخب ديال الجزائر. كاين الماتش الاول هنا في بركان، كاين الماتش عندهم في الجزائر. قال لك اسيدي كيتحدى. نسمعوا بعدا شنو كيقولوا باش نردوا عليهم ويفهموا مزيان. هل تعتقدون بأن الاتحاد المغربي لكرة القدم سيتجرأ ويضع الخريطة الوهمية على قمصان المنتخب النسوي عندما يأتي الجزائر؟ من يدخل القمصان هذا؟ لا، هل سيتجرأ على الفيفا؟ ما يقدرش. الكاف نعلم جيدا بأنها مزرعة يرتع فيها كما يشاء. ما يقدرش. مع الفيفا هل سيتجرأ؟ ما يقدرش. نتحدى الإخوان المغاربة أن يتجرأوا على الفيفا ويرسموا الخريطة الوهمية. ممكن ما سمعتوا اخوتي، حنايا سيروا تحداو الطوابير اللي عندكم، سيروا قلة الشيء اللي عندكم تحداهم. نتحداو الاخوان المغاربه، حنا ماشي اخوانكم، كنا اخوانكم ما غتحداونا ما نتحداوكم. باش تفهموا واحد الحاجه، راه بركان ديك الخريطة دارتها قبل ما تبدا تلعب معاكم. واش نتوما مكلخين ولا ما كتفهموش؟ واش نتوما صحافه؟ يعني الصحافي مهما تيولي صحافي حتى تيقرا وتيكون فاهم وعارف. واش نتوما غير تجيو توليو صحفيين؟ ما فهمتش انا هاد الكليخ ديالكم كي داير، مكلخين اصاحبي. الغباء الاصطناعي هو اللي عندكم، ماشي تا غباء عادي، غباء اصطناعي. قال لك لا، كنتحداو الاخوان المغاربة يديروا الخريطة ويتحداو الفيفا. حنا ما كنتحداو حتى واحد، حنا ديك الخريطة دارتها بركان في الاول، وكانوا ما وافقوش عليها ما غتكونش في الاقمصة ديال نهضة بركان. حنا المنتخب الوطني المغربي عنده القميص ديالو اللي تتشوفوا تيلعبوا به، غيلعبوا به معاكم. حنا ما تنديروش شي حاجة من دماغنا، ما تنجيوش نديرو شي حاجة غير هكا باش نديروها زعما عليكم. نتوما راه واحد الناس اللي غير زايدين، ما عندناش بكم كاع الغرض وما كنضربولكمش حساب، لانكم غير زايدين، هضرتكم زايدة ناقصه. كنتحداو، سير تحدى، تحدى صاحبي، سير عيط لوليد الصادي قول له شنو. ودابا نتوما خسرتوا في القضية ديال بركان، ماشي سلطاس ما ربحتوش، بركان غتلعب ال finale، ما درتو حتى شي حاجة، ياك عييتو ما تحداو فينا ما وصلتو حتى شي حاجة، شنو غتزيد تحدى؟ سير اصاحبي تحدى، سير عيط للتبون وتحداه، قول له نتحداك غدا يصبح الحليب في البلاد، قول له نتحداك غدا عباد الله يكون عندهم الغاز، ياك نتوما بلاد ديال الغاز، يكون الغاز عند عباد الله. غدا تحداه يكون البنان عندكم، غدا تحداه قادوا البلاد ديالكم. وتتحداو نتوما غير هاد المغاربة، تحداو راسكم شوية، سيروا قلبوها التبون ولا يضرب بالحجر وانتوما كتحداو المغاربة. راه نحمقوكم الا بقيتو تابعينا، غنحمق راكم حماقيتو، غنزيدو نحمقوكم، غنهبلوكم، حنا اللي غنخرجو لكم العقل الا مازال لكم شي عقل بعدا، الا مازال عندكم شي عقل غنخرجوه لكم حنايا. لا قال لك نتحداو الاخوان المغاربة، ما تحداناش اخويا، سير تحدى بلادك، سير شوف النواقص اللي عندكم في البلاد، راه كسروا عندكم الحماق، كلكم غير حماق، بعد داك الصحافة ديالكم كلها غير حماق. وراه صاحبي واش نتوما الصحافة ولا شنو؟ ولا تتبيعوا الدجاج؟ مع احتراماتي الناس اللي كيبيعوا الدجاج راهم اسمى واشرف منكم، لانهم بعدا تيديروا واحد الحاجة اللي هي في الصالح د عباد الله. انت شنو تدير؟ جالس تما في بلاطو جالس تهضر هضره خارج المنطق، ماشي ديال الصحافة ديك الهضرة هذيك باش تبقى ناقش. لا ديرو انت تهضر على الرياضة وهضر على الرياضة، لا جاك شي tenue ولا داير في ال tenue ولا الخريطة، ياك تلعب ناقش لي الرياضة، الخطة واش غيربحوا. حنا غندخلوا، خصك تعرف بان داك المنتخب ديالنا غيدخل غيعطيكم صليه هنا في المغرب، ملي غنجيو لتما غنصليوكم وغنصيفطوكم وتكونوا ناضيين. الا كانت هاد الخريطة واقفة لكم في الحلق كونوا هانين بان غنمر فيما غتجينا الفرصة باش نمرضوكم بالخريطة غنمرضوكم بها، كونوا هانين غير باش تفهموا هادي، فيما غتجينا الفرصة غنمرضوكم. وحنايا ماشي ضد القوانين ديال الفيفا، حنا تنديرو شي حاجة كانت قانونية راه تنخليوها، ما كانتش قانونية ما تنديروهاش، يعني ما تندخلوش في شي حاجة باش نخسروا فيها. هذه هي السياسة الرشيدة ديال المملكة المغربية وديال الملك محمد السادس وديال البلاد كاملة، غير باش تفهم. والسياسة ديال المغاربة كاملين هي غير بالمال كيتنكلبوا النجال. المهم خوتي تبارك الله عليكم، السلام عليكم.